بويا كسرة مرفوعة عالديوانية، طش شلع ماكو ضلع، الكل بالنعال. يقول له وقت خلى الطيز ينعاد على الرجال، والعريض يقوم يفتح ساحة، قبل كان مطيز ينطق بالنعال وماكو اي تقدير للتناحة. سرسريكم خلي يقعد راحة، اخذ كس امهاتكم ملاك فلاحة، خلي بكس امهاتكم سلاحة، نسوانكم على العير مستراحة، خوات بلعت العير. ديوانية ديوانية شبيها خوات القحبة، حلاق ما بيها، صابون حتى ما يبيعوا لكم، سبح ماكو، ملطلطين بالشوارع، واحدكم ينيش ب1000 دينار. ولد القحبة طقون على زلم بغداد، عارف زلم الديوانية كبير بغداد، طبع الديوانية وعالج غنية صدرية، عنيشكم روحة جاية لا حد يقول علي، يا هو عال يا هو اندق بيه، خوات بلعت العير. شنو هاي النوعية؟ شنو انتم خوات قحبة شروقية؟ واحدكم من نفرق شداتنا يعني انتم حرامية، افروخ انتم مال عنصرية، خوات بلعت العير لا اصلخ كس امهاتكم بالحادية. يا هو اندق بيه، طلع طيزك وصف النية، انطيك 100% ونخليها الحرب سلمية، شبات بكس امهاتكم دائمية، في القحبة واحدكم سالب ونثية. طبعا تم تسليم المايك لعمور بن الكوفة، يقتلكم بالنعال ولد القحبة الديوانية. تم استلام المايك من جعفر يسلو كبير بغداد، على المايك عمور ارتباك الكوفة، كسرة وصعد على قيادة الديوانية. نعل ابوكم يا ابو لكم انتم سرسر يدفع فطياسة امهاتكم ودوام ابو رجليه، نعل ابوكم لا ابو سعدية لا ابو نقلية، افروخم باين على ابوكم لا ابو الخطية حيوانات. الله شاهد نخليكم تعتزلون ما تشردون، جوانا تخمسون ما تفطسون، حيوانات. نعل ابوكم لا ابو عامون ارتباك البطل ما مجنون، نعل ابوكم لا ابو التقليم، انتم مطيزة ما ادري حريم، ادفع بطياسة امهاتكم الهيم تحت راسكم ارتباك العظيم. الكفو ما بيكم جديد، ما اسمه خمط ما تقليد، اطلع راس امهاتكم والحديد، انا على ابوكم لا ابو وليد، اطلقكم بالعربي لكم هل من مزيد، انا على ابوكم لا ابو كامل مفيد، تاج راسكم ارتباك الجوكر، انا على ابوكم لا ابو الينكر لا ابو اللي يفكر، اطلع بطياسة امهاتكم الشكر ما ادري السكر حيوانات. يا قلبي تسليم المايك يا ابو جبل المجاهد واسط، وهذا التعبير للمعارضة طاق شلة بالنار، الله شاهد عليه. تم استلام المايك من عمار ارتباط الكوفة يا بعد قلبي. شيء اكيد المتكلم عن المايك ابو جبل المجاهد واسط يا بعد دقات القلب. وكسرة على اعتراف الديوانية غلط الكعبة تفلس مقدساتكم يا طرازة يا اعتراف التوارتكم سواليين غيركم يضرب مزيل وسنين. تعال حبي اهل الدين البوازلين، تعال حبي تعال. انا على ابوك يا ابو ابوك يا ابو حتى الديوانية، خلي عارض نص السمة برا، خلي رجلي شنو هذا سرسريكم ضايع ميت بين ايدي ابن الكعبة ابن الدودكية. افلس كس امك اخليها الشغل حسينية ما الشغل الاغنية ابن بالوعة القضيب، شنو هذا سرسريكم ضايع جوايا ابن بالوعة القضيب. تعال حبو تعال. افلس كس امك بنص القارة، شنو هذا كس امك ادخن على كس امك الجدارة، انيك امك بنص البصرة، افلس كس امك اشيل وزمرة بالباخرة، ابن الكعبة طلع عارة من كس امك احطها بنص العمارة، ابن بالوعة العارة فلس كس امك بنص السيارة، شنو هذا طيزك راح اشتري لك كسارة، ابن بالوعة القضيب. افلس كس امك ما ترمت على كس امك فيلم باب الحارة، ابن بالوعة العار كسرت كلش اسطورة، اكبك كس امك مثل ابوك وعصا، ابن الكعبة نيجة من ورا، شنو هذا كس امك كسرة، ابن بالوعة القضيب. شيلو تبلع ابن الطيز.